المغاربة كيظنوا بان استفدنا بشي دعم، استفدنا ب 0 درهم. هذا المشروع 0 هذا درهم ديالاش؟ و50 مليار اللي كيقولوا ان الشركة استفدت منها؟ ما عمرنا، هذا غلط، غلط communication شي واحد دارو. ما عمرها ما كانت شي 50 مليون ولا 50 مليون يورو ولا دولار. الا كان شي واحد عنده حجه بان نيو موتور استفدت بهذا الدعم جيبوا لي. حنا شركة خاصة بديناها في 2016 وعندنا العقد مع الدولة في 2019 بالضبط، مع السي مولاي حفيظ العالمي الله يذكره بخير والسي بن شعبون، 3 سبتمبر، 3 سبتمبر 2019. واش ما كاينش درهم وحده واخدين انتم دعم من الدولة بس؟ non. الطوموبيلات؟ non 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 non، هاد 500 مليون ما كايناش. كاين شي حاجة اللي هي قانونيا، قانونيا من بعد ما كتستثمر فلوسك، من بعد ما كدوز واحد الاجل ديال شحال من شخص دخلتي في المعمل، شحال ديال وصلتي ديال ال niveau d'intégration. ما عمرك صرحتي بهذه المسالة هذه. حيت ما عمرو ما بزاف. سولوني. اول مرة غتصرح بهذا اول الموضوع. مرة غنتكلم على هذا الموضوع، وما عمرنا ما تكلمنا، حيت حنا كنبغيو نبقاو في المصنع ونتكلموا غير على معمل ومصنع. ما عمري ما كندخل انا في هذه المسالة عطاو ما عطاو. دابا الحمد لله عطيتيني الفرصه، حنا كنستافدوا منها. ما عمرنا ما استفدنا بالدرهم ديال الدعم اللي خلانا نبداو. بدينا فلوس خاص، بدينا بعقد ديال البنكه، ومن بعد تطورنا فاش حلينا ال capital المستثمر خاص. D'accord، من غير هذا الشيء ما استفدنا بوالو.